في طريقك إلى ما تحب ستمر بكل ما تكره. استمر واصل المحاولة دوما. تأتي الأحلام على طبق من تعب. لا تستسلم. البداية دائما هي الأصعب. اذهب في اتجاه أحلامك وعش الحياة التي تخيلتها، هي حياتك أنت. لا تجعل أحدا يعلمك كيف تعيشها. الجمال يختبئ في كل شيء، فقط تعلم كيف تلاحظ. لا يمكنك الحصول على غد أفضل وأنت لازلت تفكر بالأمس. تذكر أن الفشل ليس عكس النجاح، وإنما هو جزء منه. لا بطل من غير جروح. لا يمكن للنجوم أن تلمع بدون الظلام. النجاح رحلة ليست وجهة. لا تستسلم أبدا. الأشياء العظيمة تأخذ وقتا. المسافة ما بين أحلامك والواقع تسمى الفعل. كن صانع تجارب لا صانع أعذار. كل شيء ممكن، فقط آمن بنفسك. التفوق تجربة تستحق العناء. النجاح ملك لمن يدفع الثمن. الانتظار لا يجلب الأحلام. لا تتحاور مع كسلك، بل اقضي عليه. من الممتع أن تقضي حياتك في التحديات. عش مع أحلامك وليس مع مخاوفك. ألم الاجتهاد أهون بكثير من ألم الندم. خلقت لتبذل لا لتذبل. طريق البداية ليس له نهاية. استمر، ففي كل رحلة حكاية. الإرادة هي نقطة البداية لكل إنجاز عظيم. إذا لم تنجح الخطة ألف، فالأبجدية تملك 27 حرفا آخر. ابقى هادئا فقط.